ونشهد أن سيدنا معيدنا وسندنا ومولانا ومحبوبنا ومحبوب ربنا ومطلوبنا ومقصودنا ومخدومنا وإمامنا وإمام أئمتنا محمد أحمد حامد محمود حميد محمد راشد مرشد رشيد محمد بشير ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد النبي المحترم الرسول المكرم محمد العديب الحبيب اللبيب المجيب محمد الأمين المكين المتين الدر اليتيم محمد القريشي العربي الهاشمي محمد الإمامنا وإمام الحسن والجمال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا كريما أكرما عظيما أعظما جميلا أجملا حسينا حسنا شريفا أشرفا محمدا إماما خطيبا محمدا إماما كاملا محمدا إماما عادلا محمدا إماما عاقلا محمدا إماما فاضلا محمدا إماما بالغا محمدا إماما أكملا أجملا أنورا أجدرا أطهرا أظهرا أقدسا أطيبا أشرفا أنورا محمدا إمامنا وإمام الفكر والفقر محمدا إمامنا وإمام الظهر والعصر محمدا إمامنا وإمام العرب والعجم محمدا إمامنا وإمام العشاء والفجر محمدا إمامنا وإمام الهنين والبدر ثم نقول لله ونسأل الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد اللهم صل على نبينا محمد رسولنا محمد حبينا محمد تقينا محمد رحيمنا أرحمنا كريمنا أكرمنا محمد صل على محمد جميلنا وأجملنا شريفنا وأشرفنا زهيرنا وأزهرنا محمد اللهم صل على محمد صل على اسم جسم نظم عزم بزم جزم محمد سنت رسم محمد اللهم صل على محمد صل على ملة منة مؤونة محبة مودة محمد اللهم صل على
محمد صل على عين محمد أذن محمد شفت محمد لسان محمد بيان محمد عنوان قرآن اتقان محمد اللهم صل على محمد صل على جمة لمة وفرة زفرة محمد نظر بصر محمد فکر فقر محمد حنین بدر محمد اللهم صل على محمد صدر محمد وضع اليدين على صدر محمد رفع اليدين محمد اللهم صل على محمد صل على تنویر تقریر تشریع توضیح تلویح محمد اللهم صل على کتف کیف محمد راس پاس محمد حسب نسب محمد علد ولد محمد حد جد خط ید محمد جبین جبہت محمد زبیر طلحت محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه